يدخل في المعامع هذيا؟ اكيد لا. هذا معناها راي، ما نعرفش عليه، نجم يكون داخل نجم يكون لا، اما هذا راي انه يكون مستبعد الحكاية هذه على الاخر، انه هو يدخل في الحكاية هذي، والله اعلم، خاطر الحكاية اللي صارت ولت تتداول برشا. يولي artiste ناجح في تونس يتشد واحد عنده محجوز. منين خديت الحكاية هذه؟ من عند فلان. فلان هذاك شكون؟ artiste ناجح. علاش؟ خاطر عنده الفلوس، معناها يعيش معناها في عيشه باهيه، والعباد تعرف اللي هو معناها كان فئة اجتماعية متوسطه ولا ضعيفه، باش ما نقولوش فقر. بدا يحسن في خدمته، تعب، عمل موزيكا نجحت، كمل في الغرام اللي عم فيه، والموزيكا نتاعو ضاربه وواصله لبرا، والناس كل تعرف. ايه ليه معناها الشهر اللي فات ولا شهرين اللي فاتوا طلع معناها قطر وغنى غاديك، معناها source تاع فلوس وجوها باهي، معناها امور موزيكا وامورها مريقله. ما نستبعد على الاخر انه يدخل في المعمعة هذيك. وانتم شباب اكتبونا رايكم في تعاليق لوتا، شنو رايك في الموضوع هذا، انه ايه اللي عمل ولا ما عملش ودخل في الحكايات هذه ولا لا، خاطر الموضوع ولا يصير برشا مرات. مرة بداها بصبارة وتوا كملوها بإيالي.